اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. المقطع بتاعنا اليوم هو مقطع مختلف جدا جدا. هنفسر لك فيه حلم الثعبان في المنام. وفعلا كل اللي بيشوف الثعبان في المنام هي بشارة له من الله سبحانه وتعالى بخير عظيم وارزاق وافرة وعلو شأن وانتصار وتحقيق أمنيات. كل ده وأكتر في تفسير رؤية الثعبان في المنام، لكن طبعا بيتوقف على حالة المنام أو على تفاصيل المنام أو على أشياء المنام، وده اللي هنفصله مع حضرتك بالتفصيل. فهطلب من حضرتك الاستماع لآخر المقطع لاستكمال الفائدة. أولا، رؤية أكل لحم الثعبان في المنام يدل على ثروة ضخمة ومال كثير وانتفاع من عدو. ربنا سبحانه وتعالى هيسخر لك حتى أعدائك علشان يجيلك رزقك، وهيذللك الصعاب وهتخطي الصعوبات، وكمان ربنا هيمنحك مال عظيم من عدو. قد يكون هذا المال ميراث أو انتفاع، أو هيتسبب لك في عمل، أو هيتسبب لك في مرزقة، أو هيتسبب لك في جوازة هتنتفع من وراها من شخص. فالرؤية دي هي تدل على ثروة ضخمة ومال كثير، ويدل على منفعة ربنا سبحانه وتعالى هينفعها لك من عدوك. أيضا، أكل جلد الثعبان أو انتزاع جلد الثعبان في المنام هي من البشارات العظيمة التي تدل على شأن ومكانة وارتفاع مكان وسلطان عظيم يأتي للرائي، سواء كانت سلطان ده بمنصب أو بمال أو بأولاد أو بعلم. فهي بتدل على أن الله سبحانه وتعالى ويعلي مقامك ويأتيك الأرزاق الكثيرة من حيث لا تحتسب. أيضا، رؤية قتل الثعبان في المنام. قتل الثعبان في المنام يدل على الانتصار والنصر على الأعداء، ويدل على التفوق والنجاح في حياة الرائي أيا كانت هذه الحياة، سواء لو حضرتك طالب أو تاجر أو حتى عامل أو بتنتظر وظيفة أو بتسعى لحاجة. فربنا بيقولك التوفيق هيكون حليفك، وربنا سبحانه وتعالى سيعطيك أكثر مما تتمنى، ويعطيك كل الفرح والأشياء السارة. أيضا، رؤيا قطع رأس الثعبان. قطع رأس الثعبان في المنام تدل على أن الله سبحانه وتعالى سيحسم لك الأمور وهيبعدك عن كل شر، خلاص من كل التعب، وأن الله سبحانه وتعالى سيعطيك القوة والصلابة والإرادة لتحقيق جميع أمور حياتك، وستكون على ما يرام بإذن الله سبحانه وتعالى. أيضا، رؤيا ثعبان البحر. ثعبان البحر من الرؤى الجميلة جدا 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 التي تدل على وفرة وراحة وسعادة وجمال في الحياة، وتبديل لأمور الرائي، وتحويل لمسار حياته للأحسن والأفلح والأصلح لحياته. فالرؤية دي من الرؤى الجميلة جدا جدا التي تدل على أن الله سبحانه وتعالى هيبدل حالك من حال إلى أحسن الأحوال. أيضا، رؤية قتل الثعبان في المنام أو إخراج الثعبان من بيتك أو إخراج الثعابين من بيتك تدل للمريض على الشفاء العاجل، وتدل للمسحور على تخلص من السحر ومن الأذى الروحي، وتدل على تخلص من كل القدر وتحقيق لكل الأهداف. وأيضا حتى لو تعبان تعب نفسي ورأيت نفسك بتطلع تعبان من بيتك، فهي بشارة أكيدة بأن الله سبحانه وتعالى هيريح بالك وهيطيب قلبك وهيطبطب على قلبك وهيعطيك كل الراحة النفسية وكل السبل التي تهيئ لك الراحة في هذا الوقت. ولو كنت بتعاني من هم، فهذه الرؤية تدل على تحقيق الأمنيات وزوال الهموم والعكر من الحياة، ويدل على صفو الحياة وصفاء الحياة. أيضا،
لو رأيت إن ثعبان بتخرج ثعبان من الأرض، أو حية بالمعنى الصح. الحية في المنام هي تدل على الحياة الجديدة، لكن خلي بالك حية في المنام بتراها بتسير قدامك وانت باصص لها وعادي، أو بتخرجها من الأرض. فالحية في المنام تدل على حياة، شرط إن هي لا تأذيك في المنام، بتسير قدامك وانت المنظر بالنسبة لك مقبول في المنام، وبتقوم من منامك مش مفزوع. هي تدل على حياة جديدة للإنسان، فهي للأعزب زواج، وللمطلقة أيضا زواج، أو سواء بنت أو رجل فهي تدل على الزواج، أو للمتزوجون إنجاب وأولاد. أو لو رأيتها في أرض انت فقد فيها الأمل، تدل على أن الله سبحانه وتعالى سيحيي لك من العدم، وهيعوض لك ربنا اللي فات، وهيرزقك من حيث لا تحتسب، ويدل على أن طول العمر واستمرار الحياة وزوال المحن. فالحية الغير مؤذية في المنام جميلة جدا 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 زوز، وخاصة في الأماكن اللي هي الإنسان عايز فيها الرزق، أو عايز فيها الأولاد، أو حياته متوقفة فيها، ويرى فيها الحية تسعى وتسير، فهي بشارة أكيدة بأن الله سبحانه وتعالى هيرجع لك كل الحياة، وأيضا هيجدد من حياتك، وهيبعد عنك الأزمات، وهيعطيك حتى يرضيك ويفيض عليك من عطاء الله سبحانه وتعالى. أيضا من الرؤى الجميلة جدا في المنام هي الانتصار على الثعبان بأي شكل من الأشكال. رأيت إن الثعبان بيهاجمك، أو بيهاجم حد من ولادك، أو بيهاجم حد من أقربك، أو بيهاجم بيتك، أو أنت شايفه لكن عايز تتخلص منه بأي شكل من الأشكال. الانتصار على الثعبان في المنام، سواء قتلته، ذبحته، خرجته من بيتك، أعطيته لحد، جه حد متوفي وخد منك الثعبان ومشي بيه، المهم ان انت انتصرت منه، او زحته عن طريقك، او فرحت ان انت خلصت منه، فهي البشارة الأكيدة بتحقيق الأمنيات وزوال كل ما يعكر صفو حياة الإنسان. ويدل أيضا على التفوق والعلو وعلو الشأن، وتخلص من كل الأحزان، وتحقيق كل أهدافك في الحياة. فالرؤى دي من المبشرات الجميلة، وفي كمان مبشرات أجمل وأجمل وأجمل في رؤية الثعبان في المنام. فطبعا انتظرونا، وطبعا في محذرات في رؤيا الثعبان، فطبعا انتظرونا في المقطع الجاي بإذن الله سبحانه. مؤشرات رؤيا الثعبان والمحذرات أيضا من الثعبان في